شعراء الوطن. عواصم مصر ترسل الشعراء إلى القاهرة ونحن نكتشف مواهبهم. الأرض دقيت على باب الناس، والناس في الغربة، والغربة بيوت من غير أحباب. دقيت الدق كسر الأبواب، جف البلاب، شاف دمعاتك نازلين يجروا، ما الملح النازل في دموعك نشف جدره. دقيت على باب الناس، والناس في الغربة، والغربة كلون، بتقفل الباب قدام الفرح. وغفير الدار كان حارس دوار العمدة، كان نايم جنب جيران الجنب، وانا وانت عيال بنخاف لما الكلب بينبح. دقيت على باب الناس، والناس في الغربة، ومين يفتح؟ كان نازل يسرق متغمج، وهيسرق ايه والناس مش لاقية ورقة شاج ولا فيش دخان؟ والشيخ يوسف قفل الدكان، والبت وصيفة القمر الماشي على السكة، خدينا الحمر خلاص نشفه، والعود دبلان، وعبد الهادي لسه بيعشق، لسه بيتحجج بالقلة وبيقول عطشان، لتمد ايديها تبل الريق فيطول العمر سنين قدام. لكن شمروخه خلاص سوس وما عادش بيتعافى على الريح، والحلم انمات جوا الواحد، القلب العاشق يبقى ضريح، والدنيا العايقة اما توطي بتخلي المعدن يبقى صفيح. دقيت على البيت رد حطانه، الصاحب مات كان عايش يسرقه في غطانه، كان صاحب عز الظهرية والتعلب فات، خضرة مش لاقي غطان تسطر ولا لاقي دياب، والودع الوان الجوع سواه، في الخص البوس البرد كواه، ولا عادش يجيد كوباية شاي وما عادش بيطلع صوت لغناه. كرابيج الهجانة تخوف، بتسكت صوت الشناوي بتنزله من فوق المدنة، كرابيج الهجانة تموت، بنموت كم مرة في خلجتنا، بتعدي الجسر قصاد الناس، بتجر المية الأرض البيت، بتنشف في جدور زرعتنا، ومحمد أبو سويلة مساكت، ومحمد أبو سويلة مساكت.